تحية الحق والعروبة وأسعد الله مساءكم. باسمكم باسم مجلس نقابة المحامين نرحب بالبرفيسور آرون نيلسون، ونتقدم بالشكر الجزيل له على قبوله لإعطاء هذه المحاضرة، وإن شاء الله سيكون هناك ترتيب وتعاون في إعطاء دورة تحول السياق القانوني للغة الإنجليزية. وينظر مجلس نقابة المحامين مزيد من التعاون مع جامعة التي هو موجود فيها البرفيسور، ونتكلم عن جامعة أكاديمية وعن شخصية أكاديمية أمامنا. وهذا التعاون هو تعاون علمي بحت، وإن شاء الله قريبا يعني سيتم بحث مجالات هذا التعاون، كما هو الحال في التعاون مع جامعات أردنية أو غير أردنية. فكثير كنت يعني حابب أركز على موضوع أنه شخص أكاديمي، بمعنى نتعامل مع جامعات وأشخاص أكاديميين لهم باع كبير وطويل في العلم القانوني مثل البرفيسور. وطبعا بشكر الجميع على حضوره وبتمنى الفائده للجميع. والمعذره من عطوفه نقيب المحامين كونه يوم السبت هناك اجتماع دوري بمجلس النقابه، وببلغكم تحياته وتحيات المجلس جميعا. وأترك إدارة هذه المحاضرة لزملائنا المشكورين الأستاذ سلطان والأستاذ معتصم محمد البزوي، ونشكرهم على تبرعهم وجهودهم في تنظيم هذه المحاضرة وفي تأمين يعني إن شاء الله التواصل والترجمة فيها. راح نترك المايك مع الأستاذ نور، فلتفضل مشكور. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى كافة الأنبياء والمرسلين. أنا ما راح أطول عليكم. أهمية التعليم القانوني المستمر معروفة للجميع. I want to thank Professor Aaron. I want to thank also Ustaz معتصم who volunteered to translate the PowerPoint presentation. الأستاذ معتصم هو اللي ترجم محاضرة بروفيسور آرون عشان يكون عندنا اليوم نسخة عربي ونسخة إنجليزي. بتمنى إنه الكل يكون حصل على نسخة، إذا ما حصل مع الإخوان هون مشكورين موجودة النسخ. Professor Aaron will be speaking. If you have any questions, just please, you have papers on your tables. Write them down, and you can ask us when we allow for the questions. المحاضرة رح تكون بالإنجليزي، والأستاذ معتصم مشكورا رح مباشرة يترجمها. المحاضرة أوريدي موجودة بالعربي وبالإنجليزي، ورح نعرض باليمين العربي والجهة الشمال باللغة الإنجليزية. إذا في أي أسئلة بليز اكتبوها على الورق وودوا لنا إياها، وإحنا إن شاء الله بنطرحها على بروفيسور آرون إذا في أي أسئلة ناخذ منكم. وشكرا جزيلا لحضوركم. طبعا في ناس يعني مع البرفيسور اليوم، عائلة الدكتور موجودة معنا في القاها، فيعني حابين كمان نرحب فيهم. فأهلا وسهلا فيهم. So Dr. Aaron is welcoming Professor Aaron's family. Welcome. Thank you for coming. Thank you again, Professor Aaron. Would you like to say anything, or would you like to start? Sure, I'll get started. Yeah? Get started. Okay, please. All right, thank you.
right. Hello, everybody. I'm very, very grateful to be here. This is a true honor. And we love Jordan, and we're so grateful for this opportunity. Thank you. I'm also grateful to my translator, who is a wonderful, aspiring lawyer, very, very good. So we're lucky to have him. Certainly. Will do. Thank you. All right, so here we go. I am a law professor from the United States. أنا بروفيسور في القانون من الولايات المتحدة الامريكية. In particular, Utah. If you know the United States, the mountains. The mountains of Utah. My specialty is antitrust, administrative law, and litigation. وأختص في قانون المنافسة غير المشروعة والقانون الإداري والتقاضي المعقد. So I graduated from Harvard Law School and the University of Cambridge. وجامعة كامبريدج. I clerked for Justice Samuel Alito of the U.S. Supreme Court. واشتغلت معاونا للقاضي سامويل. I was a partner at Kirkland & Ellis, an international law firm. وعملت شريكا في شركة المحاماة مسمى بكيرتلاند وأليس. But now I focus on administrative law. والآن تركيزي كله على القانون الإداري. So many want to know why I am in Jordan. العديد منكم يتساءل لماذا أنا الآن موجود في الأردن. And a few reasons. الأسباب كلها. First, my university has many graduates here in Jordan. جامعتي لها العديد من الخريجين موجودين في الأردن، بمعنى أنهم طلاب من خريجين هذه الجامعة. We have a memorandum of understanding with the judiciary for judges from Jordan to study at my law school. لدينا مذكرة تفاهم مع المجلس القضائي الأردني لإرسال قضاة من الأردن للدراسة الخارج في جامعة بريغهام. I'm also setting up a program for my university in Dubai. أنا أعمل على برنامج حاليا في برنامج في دبي في الإمارات المتحدة. And finally, my children who are in the back, the two oldest are studying Arabic here in Amman. وعائلتي التي تجلس في الوراء وابني الأكبر يتعلم اللغة العربية ويدرسها في الأردن. All right, so the subject of today's lecture is the U.S. judicial systems. موضوع محاضرة اليوم هو النظام القضائي في الولايات المتحدة الأمريكية. And in fact, there are at least 3 systems in the United States. والنظام القضائي هذا يتكون من 3 أنظمة قضائية. There's the federal system, the state system, and administrative adjudication or agency adjudication. هناك النظام القضائي الفدرالي، النظام القضائي الخاص بالولايات، والنظام القضائي الإداري المتعلق بالوكالات الإدارية. All right, and they're all different. If you want to do law in the United States, you need to understand all 3. وما إذا رغبت في العمل كمحامي أو في المجال القانوني في الولايات المتحدة الأمريكية يجب عليك فهم هذه ال3 أنظمة. Plus, there's private arbitration, which we're not covering today. وهناك أيضا نظام التحكيم الخاص والذي لن نتناوله في محاضرة اليوم. All right. So we're going to start with the federal system. سنبدأ بالنظام القضائي الفدرالي. And the way it's set up is geographic. In other words, we divide the country into different regions. وهي يعني النظام القضائي عندما نريد التكلم عنه لازم أو يجب التكلم جغرافيا إذ أن الولايات المتحدة الأمريكية مقسمة جغرافيا. And within each region, we have trial courts called U.S. district courts. وفي كل منطقة جغرافية هنالك محاكم تسمى كمحاكم المقاطعات وهي محاكم الدرجة الأولى في الولايات المتحدة الأمريكية. Within each region, we also have a court of appeals where you can appeal a decision of a trial court to
to the Court of Appeals. وكما هو الحال في الأردن، هنالك في كل مكان في الولايات أو في كل منطقة جغرافية في الولايات المتحدة الأمريكية محكمة استئناف، والتي يمكن لك أن تطعن استئنافا في القرارات الصادرة عن محاكم الدرجة الأولى والتي هي محاكم المقاطعة. And at the top of the system is the U.S. Supreme Court. وفي رأس الهرم فيما يتعلق بالنظام القضائي الفيدرالي هناك المحكمة العليا الأمريكية. All right. So the federal courts are governed by the United States Constitution. المظلة القانونية إن صح التعبير للقضاء أو نظام القضاء الفيدرالي هو الدستور الأمريكي. And our federal judges are very powerful. ويتمتع القضاة الفيدراليين بنفوذ قوي. They serve for life, which the Constitution says during good behavior. That means they can never be fired. القضاة الفيدراليين يخدمون مدى الحياة، أي لا يمكن عندهم، لكن خلينا نحكي لا يمكن فصلهم، لا يمكن إنهاء خدماتهم، أي بمعنى أنهم يخدمون لمدى الحياة. So some federal judges are 100 years old. هناك بعض القضاة الفيدراليين الذين يبلغون من العمر 100 عام. Their salary can never be reduced. رواتبهم الشهرية أو مرتباتهم لا يمكن تخفيضها. So this means that they are safe from political influence. أي بمعنى أنهم بمعزل عن أي تأثير سياسي. The only way to get rid of a federal judge is impeachment. الطريقة الوحيدة للتخلص من القضاة الفيدراليين هي من خلال عزلهم. Federal judges are picked by the President of the United States and confirmed by the Senate. يتم اختيار القضاة الفيدراليين من خلال الرئيس الولايات المتحدة الأمريكية وبموافقة مجلس السناتور. So in the federal system, the Constitution only says one court must exist. نص الدستور الأمريكي على وجود محكمة فيدرالية وواحدة والتي هي المحكمة العليا الأمريكية. That is the U.S. Supreme Court. والتي هي المحكمة العليا الأمريكية. All other federal courts, Congress can create if it wants to. أما المحاكم الأدنى درجة أو المحاكم الدنيا والتي تجري المحكمة العليا الأمريكية يتم إقرارها من قبل الكونغرس أو إنشائها من قبل الكونغرس. These inferior courts have existed since 1789. وتم إنشاء هذه المحاكم الدنيا منذ عام 1789. There is one U.S. Supreme Court هنالك محكمة عليا أمريكية واحدة with 9 justices. والتي تتألف من 9 قضاة. There are 13 courts of appeals. I said 12. It should be 13 courts of appeals. هنالك 13 محكمة استئناف فيدرالية. And some are small, like 6. The First Circuit has 6 judges. Some are large. The Ninth Circuit has 29 judges. بعضها صغيرة تتألف من 6 قضاة، أما الأخرى فهي كبيرة من الولايات. هنالك المحاكم الفيدرالية الموجودة في هذه الولايات ذات نفس الإجراء ذات. 73 trial judges. أما في محاكم الدرجة الأولى، محاكم فيدرالية، محاكم الدرجة الأولى هنالك 683 قاضي يعملون في هذه المحاكم. So in a typical year, the federal courts will decide about 237,000 cases. وفي السنة العادية مجموع القضايا التي سيتم فصلها أو نظرها هي 237,802 قضية. Which is a lot, but you can see not nearly as many as the other systems. والتي تراها للوهلة الأولى كثيرة، إلا أنها مقارنة بالمحاكم التي تتبع للأنظمة القضائية الأخرى فهي ليست بكثير. If you can excuse me 1 second, for those who came just now, there are transcripts of the PowerPoint presentation موجودين هون على الجنب. اللي بيحب ياخذ نسخ عربية ونسخ إنجليزية. راح اللي كان موزعهم، بس هن موجودين. اللي بيحب ياخذهم هيهم موجودين. هون بهذا البوكس عربي وإنجليزي. أنا آسفة المفروض يكون هلا بحاول أوزع على الطاولات نسخ عربية.
know about the federal courts is that our judges are generalist judges. والشيء الذي يجب معرفته عن القضاة الفدراليين هم قضاة ذو اختصاص عام. So this is a picture of Judge Diane Wood. هذه صورة القاضية ديان وود. She is a very famous judge on the 7th Circuit. وهي قاضية معروفة لدى المقاطعة أو الدائرة السابعة. She was a law professor before she became a judge. كانت قبل اعتدائها عن منصب القضاء دكتورة لدى إحدى الجامعات الامريكية. And she talks about the wide range of cases that a federal judge has to hear. وهي تتكلم عن نظرية عدم التخصص التي يتمتع بها القضاة الفدراليين. In other words, there's no specialization in the federal courts. أي بمعنى لا يوجد تخصيص لدى المحاكم الفدرالية. If you're a federal judge, you hear criminal cases, you hear complex civil cases, you hear cases against the government, all of them. أي بمعنى إن كنت أحد القضاة الفدراليين فلا يوجد تخصص في نوع القضايا المنظورة من قبلك، ويمكن أن تنظر قضايا جزائية، قضايا حقوقية وغيرها من القضايا. All right, so the federal courts are called courts of limited jurisdiction. المحاكم الفدرالية يطلق عليها اسم محاكم ذات الاختصاص القضائي المحدود. What that means is they can only hear certain types of cases. أي بمعنى يمكنها سماع أو نظر بعض القضايا والخلافات في بعض المواضيع تتعلق بهذه القضايا والخلافات. So one thing is the doctrine of standing. See if you can translate this one. Okay, so يمكنها فقط كما قلنا فصل القضايا والخلافات ذات موضوع معين أو نظرية المصلحة، ما يطلق عليها نظرية المصلحة. That means that unless the plaintiff has suffered an actual personal injury, they can't be in federal court. أي بمعنى إذا ما أصاب المدعي أو ترتب على المدعي ضرر ما بنتيجة فعل يمكن للمحكمة الرقابة عليه، لا يمكن أروى سماع القضية من قبل محكمة فدرالية. So even if the government is breaking the law, if there's nobody who's hurt, no court can stop the government. أي بمعنى ما إذا كانت الحكومة الأمريكية قد خرقت القانون ولا يوجد أي شخص قد تعرض للأذى، فلا يمكن لأي هؤلاء الأشخاص الذهاب إلى المحكمة الفدرالية أو رفع قضية على الحكومة الأمريكية. Federal courts also can only hear cases allowed by the Constitution or by Congress. المحاكم الفدرالية لا يمكنها نظر قضايا إلا إذا تم النص على موضوع هذه القضايا من قبل الدستور أو تم قرار هذه المواضيع مواضيع هذه القضايا من قبل الكونغرس. So that means family law, divorces, adoption, not in federal court. أي بمعنى القضايا المتعلقة بقانون الأسرة، الطلاق وغيرها من هذه القضايا يمكن سماعها من قبل المحاكم الفدرالية. And even civil cases that are not especially valuable, less than $75,000, can't be in federal court. حتى القضايا الحقوقية التي تقل قيمة المدعى به في هذه القضايا عن $75,000 لا يمكن سماعها من قبل المحاكم الفدرالية. So that means usually the most important cases are what's in federal court. أي بمعنى أن القضايا ذات الأهمية العليا هي فقط القضايا الموجودة في المحاكم الفدرالية. The Supreme Court can only hear cases that have been appealed from the lower court. المحكمة العليا الأمريكية هي محكمة استئناف للمحاكم الدنيا، أي بمعنى لا يمكنها سماع المحاكم القضايا للمرة الأولى. So even if a lower court is very wrong, if nobody appeals to the Supreme Court can't do anything about it. حتى لو كان قرار المحكمة الدنيا مشوبا بالغلط فلا يمكن سماع من قبل أو سماع القضية من قبل المحكمة العليا ما لم يتم استئناف هذا القرار.
So something I researched is how courts can prevent the Supreme Court from hearing their cases. شيء أنا درسته هو كيف يمكن منع أو إيقاف المحكمة العليا الأمريكية من سماع القضايا. I'm not going to explain the chart to you today. لن أقوم بشرح هذا الموضوع لكم. But if you're interested, I'll talk to you afterwards. لكن إذا كنتم مهتمون سأتكلم معكم عن هذا الموضوع بعد المحاضرة. But the point is that the system allows lower courts to sometimes prevent the Supreme Court from getting involved. لكن النظام أعطى صلاحية أو أعطى ميزة هذه للمحاكم الدنيا لكي لا يجعلون المحكمة العليا تنظر بعض القضايا. Another thing about the federal courts is they are procedurally uniform. The same procedures are used in every federal court. شيء مميز حول المحاكم الفدرالية أي أنها تتسم بالإجراء الموحد، أي كل المحاكم الفدرالية تتبع قانون إجرائي واحد أو إجراءات موحدة. So I live in Utah in the mountains. أنا أعيش في ولاية يوتا بين الجبال. But if I go to California or New York or Florida, it's all the same procedure. ولكن حتى لو ذهبت إلى ولاية أخرى كاليفورنيا وغيرها من الولايات، هنالك المحاكم الفدرالية الموجودة في هذه الولايات تتبع نفس الإجراء أو ذات الإجراء المتبع في المحكمة الفدرالية الموجودة في يوتا. So if you are a lawyer in the federal system, you can go anywhere in the United States and practice. إن كنت محامي لدى المحاكم الفدرالية أو مجال عملك يكون ينصب في المحاكم الفدرالية، يمكنك الذهاب إلى أي محكمة فدرالية دون التخوف من اتباع إجراء مختلف في هذه المحاكم لاتسامها بذات الإجراء. All right. Now we're going to talk about the state system. الآن سنتكلم عن النظام القضائي الخاص في الولايات. Which is very, very different from the federal system. والذي هو مختلف بشكل كبير عن النظام القضائي الفدرالي. And in fact, there's not just one state system, there are 50. وهنالك 50 نظام قضائي للولايات وليس نظام قضائي واحد. The United States are 50 states, and every state has its own judiciary. تتألف الولايات المتحدة الأمريكية من 50 ولاية، ولكل ولاية من هذه الولايات ال50 نظام قضائي مختلف. State courts call their courts different things. في كل ولاية محاكم مختلفة ونظام قضائي مختلف. In New York, In New York, the Supreme Court is the lowest court in this New York system. المحكمة العليا في ولاية نيويورك هي المحكمة الأدنى كمسمى. نعم. فمثلا بولاية نيويورك تسمى المحكمة العليا محكمة الاستئناف. And in Massachusetts, they don't even have a court they call the Supreme Court. وفي ولاية أخرى المحكمة ليس هنالك ما يدعى بالمحكمة العليا. States also pick judges in different ways. يتم انتخاب القضاة في مختلف الولايات بطريقة مختلفة. So in Texas, judges are elected. وفي بعض الولايات يتم انتخاب القضاة. They have campaigns and billboards and commercials, just like politicians. وفي بعض الولايات كما قلنا يمكن انتخاب القضاة، فلهذا يقوم هؤلاء القضاة بدعايات انتخابية لكي يتم انتخابهم. State judges also do not serve their entire life. وقضاة الولايات لا يقيمون مدى الحياة كما هو الحال للقضاة الفدراليين. So many states say judges must retire when they turn 65 or 70. في بعض الولايات عندما يبلغ القضاة سن 65 أو 70 يتم إحالتهم للتقاعد. So here's an example. Next slide here. This is Texas. وهنا المثال عن ولاية تكساس. And
Texas has a Supreme Court for civil cases. وتكساس لديها محكمة عليا للقضايا الحقوقية. And a court of criminal appeals for criminal cases. ومحكمة استئناف جزائية للقضايا الجزائية. And they have many different types of courts depending on the value of the case. ولديهم العديد من المحاكم يختلف اختصاصها حسب قيمة ونوع القضية. So if you practice in New York, it's very hard to practice in Texas because the system is so confusing. فإذا كنت مزاولا في ولاية نيويورك سيكون من الصعب علي مزاولة مهنة المحاماة لدى ولاية تكساس. State courts are also much busier than federal courts. محاكم الولايات هي أكثر انشغالا من المحاكم الفدرالية. So federal courts, remember, don't hear family law or property cases. كما قلنا من قليل المحاكم الفدرالية لا تنظر قضايا متعلقة بمواضيع الأسرة. State courts hear all of those cases. أما محاكم الولايات فهي تنظر جميع هذه القضايا. So, whereas the federal courts will hear 200,000 cases in a year, the state courts will hear 20 million cases in a year. كما قلنا أن المحاكم الفدرالية تسمع أو تنظر ما يجاوز 200,000 قضية، إلى أن المحاكم الولايات المحاكم الفدرالية تنظر ما يتجاوز 2000 قضية، أما المحاكم الولايات تنظر ما يتعدى 200,000 قضية. So even small states hear almost as many cases as the entire federal system. فمحكمة في ولاية معينة تسمع عدد من القضايا يتجاوز ما تسمعه أو تنظره المحاكم الفدرالية. The state courts also have very different procedures. المحاكم الولايات تتبع إجراءات مختلفة. So I understand the Utah procedures. فمثلا أنا أفهم القانون الإجرائي المتبع في ولاية يوتا. But if I go to California, I don't know because they're so different from how they do it in Utah. لكن إذا ذهبت إلى ولاية كاليفورنيا لن أكون على دراية بالإجراءات المتبعة في هذه الولاية. One court in the United States hears cases from both the federal courts and the state courts. محكمة وحيدة تسمع القضايا التي تم نظرها من قبل محاكم الولايات والمحاكم الفدرالية. And that is the United States Supreme Court. والتي هي المحكمة العليا الأمريكية. Both state courts and federal courts, you can appeal their decisions to the U.S. Supreme Court. يمكن استئناف القرارات الصادرة عن محاكم الولايات والمحاكم الفدرالية إلى المحكمة العليا الأمريكية. So this is the most powerful court in the United States. وهؤلاء هم الهيئة الأكثر سلطة في الولايات المتحدة الأمريكية. There's 9 justices. هنالك 9 قضاة. They serve their entire life. يخدمون مدى الحياة. And they have jurisdiction over both federal courts and state courts. ويتمتعون برقابة قضائية على المحاكم الفدرالية ومحاكم الولايات. So the confirmation process is very controversial for Supreme Court justices. فعندما نتحدث عن قضاة المحكمة العليا الأمريكية فيكون الوضع مختلف تماما عن أي هيئة قضائية أخرى. The reason why there is one Supreme Court is it makes sure that federal law is the same everywhere in the United States. والسبب وراء وجود محكمة عليا أمريكية واحدة هو لتنفيذ القانون الفدرالي في كافة الولايات المتحدة. So if you are having a statute passed by Congress, it's interpreted the same way in California and New York and in Utah. فإذا ما كان هناك قانون صادر عن الكونغرس الأمريكي فسيتم تفسير النصوص القانونية في المحاكم الفدرالية الموجودة سواء في ولاية كاليفورنيا أو أي من الولايات الأخرى، أي بمعنى أن التفسير موحد لنصوص القانون الفدرالي في كافة الولايات المتحدة الأمريكية. And the same is true for the United States Constitution. وكذلك الحال هو بالنسبة لنصوص الدستور الأمريكي.
but there are limits. إلا أنه يوجد بعض الحدود. The United States Supreme Court cannot tell a state court the meaning of state law. لا يمكن للمحكمة العليا الأمريكية أن تأمر أو أن تأمر محكمة تابعة لولاية معينة فيما يتعلق بتفسير نص قانوني من قانون هذه الولايات. So I live in Utah. Property law, family law is all governed by Utah, not the federal government. And the Supreme Court can't tell Utah what to do with that law. ومثال على ذلك أنا أعيش في يوتا، فتفسير النصوص القانونية فيما يتعلق بقوانين يوتا لا يوجد رقابة على هذا التفسير من قبل الحكومة الفدرالية. So if you don't like the law, if you don't like the law of your state, you can move someplace else. مثلا إن كنت إن لم يعجبك قانون أحد الولايات التي تعيش فيها فيمكن لك أن تنتقل إلى ولاية أخرى يوجد فيها قانون مختلف. All right, we're going to do the last system now. الآن سنتحدث عن آخر نظام قضائي. And this is administrative adjudication. وهو القضاء الإداري. So there are more than 10,000 administrative judges. هنالك أكثر من 10,000 قاضي لدى القضاء الإداري. And they decide millions of cases every year. ويقومون بنظر الملايين من القضايا كل سنة. So for things like Social Security or environmental law or satellite telecommunication law, that's all within the agencies. أينهم ينظرون في مواضيع قانون البيئة، قانون الضمان الاجتماعي وغيرها من القوانين التي تكون تحت مظلتهم القضائية. How do you say telecommunications in Arabic? I don't know. Satellites. How do you say that? Okay. I'm just testing him. He's doing great. All right. So agency judges are not like federal judges. القضاة التابعين للقضاء الإداري يختلفون عن القضاة الفدراليين. They do not have life tenure. لا يخدمون مدى الحياة. They do not have salary protection. لا يتمتعون بالحماية فيما يتعلق بمرتباتهم الشهرية. They can be removed much easier. You can fire them much easier than a federal judge. يمكن عزلهم بطريقة أسهل بكثير من طريقة عزل القضاة الفدراليين. And finally, the president does not pick administrative judges, and the Senate does not confirm them. وأخيرا هؤلاء القضاة لا يعينون قبل الرئيس ولا يخضعون لموافقة السنة أو مجلس الشيوخ. Agencies are even more procedurally different than states. الوكالات الإدارية والقضاء الإداري يتبع إجراءات مختلفة أو قانون إجرائي مختلف وأكثر تعقيدا مما هو الحال عليه في النظام القضائي الخاص بالولايات. Congress has made some uniform rules, but very, very few. قام الكونغرس بإقرار بعض القوانين الإجرائية الموحدة إلا أنهم قليلون جدا. So if you practice in one of these courts, you don't go to other courts. This is where you do almost all of your work. إن كنت تمارس أو عملك لدى إحدى هذه الوكالات الإدارية فلا يمكنك الذهاب إلى وكالة إدارية أخرى لتعقيد الإجراءات أو اختلافها بشكل كبير. So you have a lot of specialization in these courts. وهنالك الكثير من التخصيص في التخصص في هذه المحاكم أو في النظام القضائي الإداري. And typically, after you've gone through the agency, you can appeal to the head of the agency, either the secretary or the minister. يمكن الطعن في قرارات الوكالات الإدارية لدى المسؤولين أو لدى رئاسة أو إدارة هذه الوكالات الإدارية. So the agency courts generally have nothing to do with the state courts. المحاكم التابعة لهذه الوكالات الإدارية ليس لها أي علاقة بمحاكم الولايات. State courts cannot interfere with what agency courts do.
لا يمكن لمحاكم الولايات التدخل في شؤون القضاء الإداري. Federal courts, however, can decide whether the agency court correctly applied the law. إلا أن للمحاكم الفيدرالية مراجعة قرارات الوكالات الإدارية، محاكم هذه الوكالات الإدارية. So after you have finished within the agency, you can seek review in a federal court. فإذا كنت قد انتهيت أو انتهى نظر القضية من قبل الوكالة الإدارية أو محاكم الوكالات الإدارية، يمكن مراجعة هذه القرارات من قبل المحاكم الفيدرالية. Though federal courts will often defer to the agency. يمكن مراجعة قرارات الوكالات الإدارية من قبل هذه المحاكم الفيدرالية. So what this means is not very many lawyers can practice in federal court, in state court, and in front of an agency. Again, please. What this means is not many lawyers can practice in a federal court, in a state court, and in an agency. أي بمعنى لا يمكن للمحامي مزاولة فكرته لدى محكمة لدى الوكالات الإدارية أو محكمة لدى أحد الولايات أو محكمة من المحاكم الفيدرالية. In fact, what I have said is already too simple. بسبب اختلاف هذه الأنظمة بشكل كبير قلة من المحامين يمارسون فيه. Because states have their own administrative adjudication too. لأن لكل ولاية نظام القضاء الإداري الخاص بها. But you get the point that it's a very complicated system. لكن قد وصلتكم فكرة أن هذه الأنظمة أو النظام القضائي الإداري معقد جدا. Right. I'm going to end my remarks with a brief discussion of the controversies about each of the three systems. سأختم محاضراتي بعرض مختصر لبعض المسائل الإدارية متعلقة بكل نظام فيدرالي ونظام الولايات ونظام القضاء الإداري. What many say is that the federal courts are too powerful. ما يقوله العاديون أن النظام القضاء الفيدرالي يتمتع بسلطة كبيرة. What many say are that the state courts are unfair. البعض يقولون أن النظام القضائي للولايات غير عادل. And they'll say that the agency courts are unconstitutional. وأن المحاكم التابعة أو النظام القضائي الإداري غير دستوري. All right. So, sorry, this slide. Okay, perfect. They say when they framed the Constitution. يقولون أنه عندما تم إعداد الدستور الأمريكي. That no one had to be afraid of the federal courts. قالوا أنه ليس هنالك أي خوف من المحاكم الفيدرالية، لا داعي للخوف من المحاكم الفيدرالية. They called them the least dangerous branch. يدعونهم بالمحاكم الأقل خطورة. And the idea was that Congress has money and the president has an army. والسبب وراء ذلك هو أن الكونغرس يملك المال ورئيس الولايات المتحدة الأمريكية يملك الجيش. But judges have just their words. أما القضاة فلا يملكون إلا كلماتهم. So no one has to be afraid of a court. فلا داعي للخوف من هذه المحاكم. Today, however, ولكن اليوم the federal courts are very powerful. المحاكم الفيدرالية تتميز بالسلطة الواسعة. It's hard to see any big policy in the United States that does not eventually go to the United States Supreme Court. المحاكم الفيدرالية ذات اختصاص واسع ولا يمكن حاليا وجود أي جهة لن ينتهي بها الحال لدى المحاكم الفيدرالية. أو أي سياسة جديدة تذهب إلى المحكمة الفيدرالية. So if it's immigration or if it's taxes or essentially anything, the Supreme Court will say whether it's okay or not. إذا ما تعلق الموضوع بالهجرة أو بالضرائب أو بقانون الضريبة فستقوم المحكمة العليا الأمريكية ببسط قضاء. So President Joseph Biden made a commission to study the Supreme Court,
and decide if they should reform the court. فلهذا السبب قام رئيس الولايات المتحدة الأمريكية الحالي بدراسة هذا الموضوع وما إذا كان يجب إعادة هيكلة المحكمة العليا الأمريكية. So some of the ideas being discussed are, should we make them not serve their whole life, but maybe stop when they're 65 or 70? والسؤال الآن الذين يبحثون فيه هو فيما إذا كان يجب على قضاة المحكمة العليا الأمريكية أن يخدمون مدى الحياة أو يخدمون للعمر 60 أو 70. Should we have more justices, maybe not 9 justices, maybe 25 justices? هل يجب علينا تعيين قضاة آخرين أكثر من 9 قضاة والوصول إلى 25 أم البقاء على هذا العدد من القضاة؟ And should we limit how much power they can exercise over certain types of cases? وهل يجب الحد من سلطتهم أو رقابتهم القضائية على بعض الأنواع من القضايا؟ Or should they leave it alone, because if you start fixing the court, you allow political manipulation? أم يجب علينا تركها كما هي لأن تغييرها قد يؤدي إلى بعض التلاعب السياسي. Yes. So that's the controversy involving the federal courts. وهذه هي المشكلة أو الخلاف حول المحاكم الفيدرالية. State courts have a different controversy. إلا أن ويوجد خلاف آخر عندما نتحدث عن المحاكم الخاصة في الولايات. There's a worry that state courts will be biased in favor of people in their own state. هنالك تخوف أن محاكم الولايات ستتحيز للمواطنون للولايات الموجودة في هذه المحاكم. That's especially true if the judges are elected. وهذا صحيح عندما يتم انتخاب القضاة من قبل مواطني الولايات. No one ever lost an election by being too favorable to their voters. لم يخسر أي أحد لكونه متحيز أو لصالح ناخبيه. So there's a worry that if you are from a different state, that the courts will not treat you the same as they will treat people from their own state. وهنالك تخوف أنه فيما إذا كان مواطن من ولاية أخرى إلا أنه مثل أمام محكمة لولاية غير الولاية التي ينتمي لها فسيتم التحيز من قبل هذه المحكمة للطرف الآخر الذي يتبع الولاية التي الموجودة في هذه المحكمة. So some possible solutions. وهنالك بعض الحلول الممكنة. Make more federal courts and fewer state courts. إنشاء المزيد من المحاكم الفيدرالية وتقليص عدد محاكم الولايات. Or make states have not elections for judges. أو منع موضوع انتخاب القضاة من قبل الولايات. On the other hand, there's a thought that if we tell states what to do, we're infringing on the liberty of the people in those states. وعلى الصعيد الآخر عندما نقوم بإخبار هؤلاء أو إخبار هذه الولايات بالقيام بما نريده فسيكون هنالك بعض التدخل أو منع هؤلاء الولايات من التمتع بالحرية المنصوص عليها في الدستور. And if we think federal courts are too powerful, وما إذا كنا نعتقد أن المحاكم الفيدرالية هي ذات نفوذ كبير، why would we take power from the states and give it to the federal government? فلماذا نقوم بنزع بعض الاختصاصات من محاكم الولايات وإعطائها للمحاكم الفيدرالية؟ All right, last one, we're almost done. Thank you. Administrative adjudication, is it constitutional? والسؤال فيما إذا كان القضاء الإداري هو غير دستوري. So remember, the Constitution says how you pick federal judges. يجب علينا التذكر ما قال الدستور أو ما نص عليه الدستور فيما يتعلق باختيار القضاة الفيدراليين. And it creates protections for federal judges, so there's not political manipulation of judicial decisions. وفيما يتعلق بالحقوق التي أو المزايا التي منحها الدستور الأمريكي للقضاة الفيدراليين لحمايتهم من أن يقوموا بالتحيز لأي جهة كانت. Agencies don't have any of those protections.
أما الوكالات الإدارية فليس لديها أي من هذه الحماية. So the first question is, how should they be appointed? How do you pick an agency judge? والسؤال الأول هو كيف يمكن لنا اختيار القضاة التابعين لهذه المحاكم التابعة للوكالات الإدارية. Next slide. So what that means is the Supreme Court has said that agency judges are important enough that they have to be picked, if not by the president, at least by a very high-ranking official. It can't just be an employee who picks an administrative judge. It has to be somebody who is politically accountable. وفيما يتعلق بهذا الموضوع فقد قالت المحكمة العليا الأمريكية بأنه يجب على القاضي التابع لمحاكم الوكالات الإدارية أن لا يتم انتقاؤه كأي موظف عادي آخر، بل أن يتم انتقاؤه من قبل سلطة عليا. Even more controversial is how do you fire them? والأكثر خلافاً هو كيف يمكن عزل هؤلاء القضاة. So there is an argument that the president has a constitutional power to fire any of them for any reason. وهنالك تساؤل فيما إذا كان يحق لرئيس الولايات المتحدة الأمريكية بأن يعزل هؤلاء القضاة. The worry is if the president can fire them for any reason, they will be biased in favor of the president. فما إذا كان الرئيس الولايات المتحدة الأمريكية يتمتع بهذا الحق فسيكونون منحازين للرئيس. And the last one is what types of cases can an agency decide? والخلاف الأخير هو ما هي نوعية القضايا التي يمكن للمحاكم التابعة للوكالات الإدارية أن تقوم بنظرها. Can they issue fines against you? هل يمكن لهم فرض الغرامات على أي شخص كان؟ Can they decide common law contract claims? هل يمكن لهم أن ينظروا قضايا تتعلق بالقانون العام؟ And if they can, why do we have the federal courts at all? وإذا كانوا يستطيعون القيام بذلك فلماذا هنالك الحاجة لوجود قضاء فدرالي؟ Which leads to the last slide. والذي يقودنا إلى آخر سلايد. If they can decide any type of case, إذا كان لهم أن ينظروا أي نوع من أنواع القضايا، then why do we have the federal courts? فلماذا يكون عندنا قضاء فدرالي؟ And if the goal of the federal courts is to be insulated from politics, وإذا كان الهدف هو عزل القضاء الفدرالي عن السياسيين، then why should federal courts ever defer to the agencies? فأين الخلاف أو أين الاختلاف ما بين القضاء الفدرالي والقضاء الإداري؟ Especially about the meaning of law. Especially about the meaning of law. بالأخص فيما يتعلق بالمعنى القانوني والتفسيرات الصادرة خلال نظر القضايا. Right. So we have just covered the entire U.S. legal system in 1 hour. الآن قمنا بساعة واحدة بتغطية النظام القضائي الأمريكي كاملا. All right, thank you. If you have any questions, can you write them on the papers?